أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله، ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله، وكفى بالله حسيبا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله، وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا
النبيين. الله الله ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله بارك الله في عمرك. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. الله سبحان الله جميل جميل أحسنت ما شاء الله. ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. صدق الله العظيم.